اللهم أضل شهر رمضان وحضر، فسلمه لي وسلمني فيه وتسلمه مني. اللهم ارزقني صيامه وقيامه صبرا واحتسابا، وارزقني فيه الجد والاجتهاد والقوة والنشاط، وأعذني فيه من السامة والفترة والكسل والنعاس، ووفقني فيه لليلة القدر، واجعلها خيرا لي من 1000 شهر. اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي، وتسلمه مني متقبلا. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.